السلام عليكم، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ شحال هادي ما درت لكم فيديو هكا في اليوتيوب، غبرت عليكم. المهم كلشي مزيان. حنا راه عندنا ما شاء الله البرد، الجو بارد، واخا بانت واحد الشميشه اليوم، سبحان الله الجو شي شكل. المهم هذا فيديو بلا مونتاج. توحشتكم، شحال هادي ما بنت. كنلوح لكم غير ديك الفيديوهات الصغار اللي كتشوفوا، دوك المقاطع هذوك ديال التيك توك، حيت كندير تيك توك. الا بغيتو تدخلوا عندي الناس ديال اليوتيوب مرحبا بكم. صافي انا غادا لواحد السوق وغنديكم معايا ان شاء الله. يلا غادا نتسارى تسارى نساريكم معايا. يلا مزيان. السوق انا وصلت ليه هو هذاك، ولكن قبل من السوق غندخل لهاد الميركاتو، واحد supermarché، ناخذ منه واحد الكريمة وغادي نشاركها معكم، زوينة ديال مزيل العرق، غنشاركها معكم. والسوق ها هو، نسالي وناخذ نضرب فيه دويره. ما شاء الله ال marché عامر دابا مع راس السنة، كلشي الناس كتقدى. عند الشعير. هنا فين غنقلب على ديك اللي قلت لكم ديال الكريمة ديال العرق، هي هادي مخيرة، هادي هي هادي نيفيا دايرة 3.35. بدا تيخوى السوق. من السوق جيت لل supermarché وناخذ شي حاجات خاصيني. شنو nocciole هذا؟ المهم غنتسخر. كروفيت، هاد الكروفيت داير 11 اورو، يعني بحال 12 اورو، 11.99. كيكون الحجم ديالو كبير. المهم انا دخلت باش ناخذ هاد burrata، هادي زوينة كتعجبني هادي، والزبده ها هي الزبدة، غناخذ هادي ديال نص كيلو. هادي ديال نص كيلو دايرة 3.89 اورو، حيت الزبدة غالية ولات، مبقاتش كما كان الثمن ديالها رخيص. كيجيبوا ميعنات في الانس، ميعنات هكا. نشوفوا واش كاين شي جديد. هاد الطابيطو غادي ناخدو نديروه في الدخلة ديال الدار لتحت، لانه ملي كطيح الشتا ولا شي حاجة بعدا هذا ما يفزكش. المهم غناخد هذا على حسب الدجاج، نغسل به الدجاج ديال الشراجم. السلام عليكم. يلا لقيتوني دخلت. المهم انا كاينه في الخدمه، جيت نخدم ان شاء الله اليوم. غير كيما شفتوا مشيت لداك supermarché، ضربت فيه دوره في داك الميركاتو. المهم هذيك ديال اللي كيغسلوا بها الزاج غنشاركها معاكم لان خاصني، لان عندي الزاج ديال البالكو عالي. عندها هذيك كطوال يعني باش ما كتعذبش. ملي غنكون في الدار عندي ان شاء الله غنشاركها معاكم، حيت خليتها غير في الطوموبيل ما طلعتش معايا هنا للخدمه. ايوا صافي، انا غندوز الخدمة ديالي وهنا غادي نسلم عليكم. دخلت عند واحد المسنه، راني متبعيني في التيك توك راه كيشوفوني، مرة كنخدم كندير pulizia، مرة كنمشي عند واحد المسنة بحال هكا، بعض المرات السبت، بعض المرات الحد، على حساب الوقت اللي كيكونوا هما محتاجين. ايوا صافي، هنا غنسلم عليكم ونخليكم، وان شاء الله غنتلاقاو في فيديو مقبل. مع السلامه.